مرحبا بكم في فيديو جديد. دونك اليوم ان شاء الله نشوف الجزء الثالث من الفيديو. دونك شفنا في الجزء الاول كنديروا نرسموا لي كورب في الفاريابل كاليتاتيف نومينال اوردينال كونتيتاتيف ديسكريت او كونتينيو. كذلك شفنا الطابلو ستاتيستيك بالنسبه للكونتيتاتيف كونتينيو حيت هو اللي كيتعطى في الاكزامان بزاف. وشفنا حتى الطابلو ستاتيستيك في الديسكريت ووعدتكم بان مازال ان شاء الله ندير دي زيكزارسيس وغادي نعطيكم توت لي طابلو اللي كتحتاجوا والاسئله اللي كيمكنكم تجاوبوا عليهم في ستاتيستيك. دونك اليوم ان شاء الله غادي نحاول ندير لكم الاسئله اللي كيتطرحوا انطلاقا من داك الطابلو اللي حسبته. دونك فحنايا حسبنا واحد الطابلو. دونك دابا انطلاقا من داك الطابلو كنبدا نخرج منه دي دوني ونحسب دي كيسيون او دي فورمول. دونك فاول حاجه غادي نشوفوا وهي كنديروا نحسبوا لا مويا اريتميتيك. دونك لا مويا وديجا عطيتها لكم في الحصه اللي فاتت. لا مويا اريتميتيك يعني اريتميتيك كتعني حسابيه. لا مويا هي اريتميتيك يعني كتكون حسابيه. اذا هي اكس بار. اذا ديجا قلت لكم اكس بار كتقبط لا سوم اكس اي اللي ديجا درتها في الطابلو وكتقسم على غونتي لا طاي اللي تا واحد حسبتو في الطابلو ستاتيستيك اللي درناه. دونك رجعوا لي فيديو اللي قبل، ما تجيش تشوف هنا وتقول لي ما فهمتش. خاصك ديجا تكون شتي البارتي الاولى من الفيديو والبارتي الثانيه الا بغيتي تفهم البارتي الثالثه بطبيعه الحال. داكشي غادي بالتسلسل. دونك اكس بار كذلك قلنا اكس بار ممكن نحسبها بهذه الطريقه. يعني لا سوم هاد اكس اي نقدر ندخل عليها ان اي يعني ان اي فوا اكس اي سور غران ان. يعني هنا دخلت غير ان اي على هاد الاكس اي سور غران ان ونقدر انا نقول بان ان اي سور غران ان هي الفريكونس. دونك كنعوض يعني هي لا سوم فريكونس اف هي ان اي سور غران ان اللي كنضربها في اكس اي. كذلك اللي كتعطيني لا سوم بيان سور اي تيغال ا جيسكا اي تيغال ان يعني ديال جي اي فوا اكس اي. هذه لا مويا اريتميتيك يعني كيقولوها بزاف حتى في لي كيسيون من ضمن لي كيسيون اللي كيتعطاو باغمي لي كيسيون اللي كيتحطوا في ليكزام كيقول لك كالكولي لا مويا اريتميتيك. دونك هذا هو الكالكولاسيون ديالها. كذلك يقدر يقول لك كالكولي لا مويا جيومتريك. لا مويا يعني ولكن هندسيه جيومتريك. دابا انا كنعطيكم غير الكور يعني حاولوا غير تفهموا وتحفظوا هاد العلاقات حيت راه فريمون الا ما عرفتوش توظفوا هاد العلاقات في لي زيكزارسيس راه ستاتيستيك تجيبوا فيها الصفر. حيت الستاتيستيك معروفه سوا تجيب صفر سوا تجيب 20. يعني كان داكشي عندك صحيح تجيب 20 ما كانش عندك صحيح صفر. يعني ما كاينش لو سوي ولا فهمتي. دونك يعني خاص يكون داكشي اكزاكت. دونك لا مويا جيومتريك اللي كنسميها غران جي. دونك لا مويا جيومتريك اللي كنسميها غران جي كي كندير نحسبها. اذا غران جي كتكون كندير لا راسين. ردوا بالكم هذا راه كتعطى لا راسين من الرتبه ان. دونك هادشي راه حنا كنا قريناه في الاتصال في الباك. يعني الجبر من الرتبه ان ديال بي. اش كتسمى ديك بي؟ كتسمى البرودوي. واحد البرودوي بي اللي هو جداء. فإذا كان لا سوم هو المجموع هو زائد فبي هو الجداء هو في من اي تيغال ان اي تيغال ا يعني من اي تيغال لا طاي غران ان حتى اي تيغال واحد يعني ديال اكس اي على بويسونس ان اي. لا ان اي على اكس اي على اكس اي على بويسونس ان اي وي اكس اي اس ان اي. يعني كندير الجداء اللي هي باش نزيدو تفهموها يعني رتبه ان اكس واحد اس ان واحد في اكس جوج اس ان جوج في اكس اي اس ان اي. دونك هكا من الرتبه ان. بيان سور لا راسين من الرتبه ان. بيان سور هاد لا راسين من الرتبه ان هي اكس واحد و اكس جوج و اكس اي و ان واحد و ان جوج و ان كيكونوا محددين في الكونتيني. دايوغ كتكونوا حسبتوهم ديجا حيت انا لا مويا جيومتريك ما يمكن لي نحسبها الا في الطابلو ديال الكونتيني. باش قلت لكم الكونتيني هو اللي كيتعطى حيت هو اللي غتحسب فيه بليزيور فورمول. مي هذه كتجي صعيبه يعني في الكالكول كتجي شويه صعيبه. دونك كاينه طريقه اخرى اللي كتجي ساهله احسن من هذه اللي هي جي ايتيغال هي الاكسبونونسيال على بويسونس لوغاريتم. مي ردوا بالكم هنا اللوغ ني با الان. اللوغاريتم العشري ماشي نيبيري في الكالكول. يعني كديروا شيفت الان كتعطيك لوغ. في الكالكول كديروا غير شيفت و الان كتعطيك اللوغ ال او جي هي العشري ليكسبونونسيال على بويسونس لوغاريتم
ديال اش؟ ديال جي. سي سا. اذا ليكسبونسيال راه ابارتي ا ار، كتنتمي ل ار يعني كتنتمي لموان انفيني بلس انفيني، يعني كيكون عدد هو 2.73. اذا او هي 2.73، يمكنك تعوضها 2.73، مي في الكالكول كدير اكسبونسيال على بويسونس، يعني غير في الكالكول كتحسبها كتعطيك اس لوغاريتم. اذا اللوغاريتم ديال جي شنو هي العلاقه ديالو؟ العلاقه ديالو هي لا سوم ديال ان اي فوا اللوغاريتم ديال اكس اي sur la taille grand N. C'est ça. إذا l'exponentielle أس شنو هي اللوغاريتم ديال جي؟ العلاقة ديال اللوغاريتم ديال جي هي لا سوم ديال ان اي فوا اللوغاريتم اكس اي سور غران ان، اللي هي l'exponentielle هي 2.73 أس ان اي سور غران ان هي الفريكونس اف اي. إذا نعوضوها هي لا سوم ديال الفريكونس اف اي فوا اللوغاريتم ديال اكس اي. دونك دابا فقط في الطابلو يمكنك تزيدوا خانه في الطابلو. دونك انا هذوك الطابلو اللي عطيتكم المسائل المهمه اللي ضروري اوبليجي خاصك ديرها باش يجيك الحساب ساهل. مي تقدر تزيد خانات بحال هنا، تقدر تزيد الخانه الا طلب منك. علاش انا ما درتهاش تما؟ حيت تو سامبلومون هاد الشيء قليل فاش كيعطيوك تحسبها، هذاك علاش. مي الاخرين اوبليجي خاصهم يكونوا، هذاك علاش انا درتهم لك، هذوك ضروري خاصهم يكونوا. ما هذه ساهله يعني غير بعينك تخرجها. دونك انا اش كدير؟ عندك الفريكونس كالكولي، كدير تحسب اللوغاريتم ديال اكس اي باينه. اكس اي عندك دوني بحال اكس واحد عندك هي جوج، اذا كتمشي غير الكالكول كدير اللوغاريتم ديال جوج كتعطيك شيفر. اذا كتقبط الفريكونس اف اي وتضرب في ديك اللوغاريتم ديال جوج كتعطيك وكتبقى غادي. فمثلا انا عندي او 0 او 1 حسبتها الفريكونس ديالها، كتاخذ داك الفريكونس وتضربها في اللوغاريتم ديال اكس واحد كتعطيك واحد لو شيفر. عاوتاني بالنسبه ل او ا او 2 يعني هي الفريكونس جوج كنضربو في اللوغاريتم ديال اكس جوج، يعني اللوغاريتم ديال شيفر اللي هو شيفر كيعطيك واحد الشيفر. المجموع ديالهم اللي هو لا سوم ديالهم هو اللي كنقبط ليكسبونسيال ندير اس داك لا سوم. ليكسبونسيال اس داك لا سوم كتعطيني بيان سور هي جي اللي هي لا مويان جيوميتريك. دونك جيسبر كو تكونوا فهمتوا. دونك دائما انت من الاحسن ما تخدموش بهذه العلاقه، حيت هنا تجيكم صعيبه شويه، تجيكم صعيبه. دونك هي سهله، كدير غير راسين، كدير اكس واحد كتكون عندك دوني وكدير اس ان واحد في على حسب شحال عندك. الا عندك 5 دير اكس واحد حتى اكس 5 اس ان واحد حتى ان 5. دونك ولا غاسي نوت با ان راه ان عندك ديجا كالكولي، يعني لا طاي اللي هي مثلا نوت با 4 وفي الكالكول تعطيك. مي اللي بغيتي تحسب بهذه حسب، بغيتي تحسب ليكسبونسيال اس لوغاريتم جي ولوغاريتم جي لا سوم اف اي لوغاريتم اكس اي ولا لا سوم ديال ان اي لوغاريتم اس اي سي غران ان، اللي بغيتي خدمو. دونك من بعد لا مويان اريتميتيك جيوميتريك كاينه لا مويان. هاد لا مويان كتعطى بزاف، هاد لي مويان كيتعطاو. دونك ردوا بالكم فيهم، ماشي المهم كاين لي بروف اللي كيعطيوهم كيكدوا عليهم. كاينه لا مويان كادراتيك هارمونيك لا مويان هارمونيك لا مويان هارمونيك هي غران اش. اذا شنو هي العلاقه ديالها؟ كتقبط لا طاي غران ان وتقسمو على لا سوم ديال اكس اي سور ان اي. سي سا. ولا تخدم بالفريكونس واحد على لا سوم ديال اف اي سور ان اي، سوا كدير لا طاي ان على لا سوم اكس اي سور ان اي، ولا واحد على لا سوم ديال الفريكونس اف اي على ان اي، وحده في هذه. دونك حتى في الجدول راه باينه، كتقبط اف اي وتقسم على ان اي كيكونوا دوني ولا سوم ديالهم كتقبط واحد وتقسم على لا سوم كتعطيك الار الاش هي لا مويان هارمونيك. كتزيد خانه، هادو ما درتوش الخانات حيت ما كيتعطاوش بزاف. ولا لا طاي غونتين ديجا دوني عندك كتقبط غير خانه كدير اكس اي على ان اي ولا سوم ديالها كتقبط غونتين وتقسم على داك لا سوم كتعطيك اش. وكاينه لا مويان كادغاتيك غران كو. اذا قلنا لا مويان كادغاتيك هي غران كو هي لا راسين ديال اش؟ ديال ان اي اكس اي او كاري سور غران ان. اذا لاحظ هاد ان اي سور اكس او كاري هذه راه هي حيت الاو كاري تولي هي اكس بار، هي اكس بار بحال كندير اكس بار او كاري، ماشي اكس بار او كاري نو. هذه الا حيدتي الاو كاري هنا في الاكس اي تولي ان اي اكس اي سور غران ان هي اكس بار. اذا نتايا باش عمركم يعني تحفظ لكم دغيا قول يا لا راسين اكس بار
اللي هي ان اي سور اكس اي سور غونتين، ولكن هنا هاد الاكس ان ديال الاو كاري فقط. يعني الاختلاف هو ان الاكس اي كدير لنا الاو كاري، في الاكس بار ما كديرلاش الاو كاري، هذا هو الفرق. و ان اي سور غونتين هي اف اي، يعني لا راسين ديال اف اي بيان سور لا سوم، بطبيعة الحال لا سوم لا راسين ديال لا سوم، إذا لا سوم ديال فريكونس اف اي فوا اكس اي او كاري، سي سا. دونك هي لا سوم ان اي اكس اي او كاري سور غونتين، حيت اكس بار قلنا هي لا سوم ديالاش ديال ان اي اكس اي سور غونتين، هنايا غير اكس اي هنا درت لها الاو كاري ودرت لها راسين، هذا هو الفرق. و ان اي سور غونتين هي اف اي، يعني هي لا سوم اف اي فوا اكس اي او كاري، هنا راه لا سوم بيان سور لا سوم في لا راسين. داكوغ، هادي غرون كيو اللي هي لا مويان كادغاتيك. كذلك من بعد لا مويان كيقول لك حسب لي لا فاريونس. دونك هادو هما العلاقات اللي كيتعطى، بيان سور كاينين بزاف غنقسمهم لكم لدو فيديو. دونك كاين لا فاريونس، لا فاريونس في اكس اللي كتسمى سيغما كاري اكس، وحده اللي بغيتو في اكس ولا سيغما او كاري اكس est égal à quoi. اذا هي لا سوم ان اي اكس اي moins x bar au carré sur grand N, c'est ça. و ان اي sur grand N هي اف اي، لا سوم كتعوض اف اي فوا اكس اي moins x bar au carré. هذه لا نشرتي يعني متطابقه هم هذه، بحال ا ناقص بي اس 2 هي ا او كاري ناقص 2 ا بي فوا بلس بي او كاري. الا نشرتيها تعطيك على هذا الشكل لا سوم اف اي اكس اي او كاري moins x bar او كاري، يعني لا سوم ديال هذه كلها، هذه راه كلها داخله في القوس، لا سوم ديال اف اي فوا اكس اي او كاري موان اكس بار او كاري. دونك وهذه ديجا درتها في الطابل، لاحظتي شتي لا فاريونس. علاش قلت لكم خاصك دير او كاري ضربها في الفريكونس ولا في ان اي، يعني حتى هي ضربناها في ان اي حنايا. منين ضربت انا في الطابلو ان اي في هذه فقط كنبقى لك لا سوم ديالها كتسمع على لا تاي غرون تي، سي سا. وكتعطيك نيشان لا فاريونس. شي باش قلت لكم داك الطابلو اللي درنا راه منو كتبقى تخرج بحال اللي كتبقى غير تنقل من الطابلو. لا سون ديجا حسبتيها كتقدر تسمع لا غونتين اللي عندك محسوبه في الطابلو، كتلقاها في اقل من ثانيه، سي سا. لي كارتيب من بعد لا فاريونس كيقول لك حسب لي لي كارتيب، كتعطى ديما هادي. هو ديما عمرو ما يقول لك كتب حسب لي لا فاريونس، غالبا كيقول لك حسب لي كارتيب كتروك. دونك لي كارتيب هي سيغما اكس. وشنو هي سيغما اكس؟ هي لا راسين ديال لا فاريونس. اذا خاصك ديجا تكتب لا فاريونس باش دير لا راسين، اللي هي لا راسين ديال سيغما او كاري اكس، اللي هي لا راسين ديال لا سوم ان اي اكس اي موان اكس بار او كاري سور غرون ان، سي سا. ولا هي لا راسين ديال لا سوم فريكونس اف اي اكس اي موان اكس بار او كاري، وحده في هذا. يعني غير هاد العلاقه كندير لها لا راسين، سي سا اللي هي لي كارتيب. من بعد لي كارتيب لا فاريونس لي كارتيب كنحسب لو كويفيسيون، كيقول لك حسب لي لو كويفيسيون دو فارياسيون. دونك حسب لو كويفيسيون دو فارياسيون. دونك شنو هي لو كويفيسيون دو فارياسيون؟ دونك لو كويفيسيون دو فارياسيون اذا قلنا هي سي في. لو كويفيسيون دو فارياسيون هي سي في، كنقبض داك لي كارتيب اللي حسبته وكنقسمو على اكس بار. دونك اكس بار ديجا وليتو كدير تحسبوها، ولي كارتيب راه حنا حسبناها. كذلك كيقول لك حسب لي لو كويفيسيون لو كويفيسيون دو كوا. كيقول لك حسب لي لو كويفيسيون داسيميتري، حتى هي كتعطى بزاف داسيميتري. دونك لو كويفيسيون داسيميتري اللي كتسمى بيتا 1. دونك بيتا 1 كي كدير تحسب كنقبض بيتا 1. اذا كندير لا سوم ان اي اكس اي موان اكس بار على بيان سور على غرون تين، وهنا كندير لا سوم ان اي اكس اي موان اكس بار على غرون تين. ديما نحطوها هكا يعني باش ما تلفوش، وهنا يعني باش تحفظوها دغيا. دونك كدير لا سوم ان اي اكس اي موان اكس بار على غرون تين على لا ميم فورمول لا سوم ان اي اكس اي موان اكس بار على غرون تين. وهنا كنبقى ندير الاس، فهنا ها علاش حسبنا الاسات في الطابلو. اذا الا درت هنا اس جوج، لا الا درت هنا اس 3 هنا ندير اس جوج. اذا غنقلب باش يكون ليكيليبر اونطخ الاس. الا درت هنا اس 3 هنا اس جوج، اذا هنا الكل هادشي كله اس جوج، اذا هادشي كله غيكون اس 3.
باش 3 يعني هنا يكون بحال كيكون ليكيليبر، يعني الا درت هنا أس 3 وهنا أس 2 هنا كندير أس 2 وهنا أس 3. فهمتي بحال ما درت والو، يعني هذه عطيتكم غير تكنيك باش تحفظ الكونطغيا فقط. دونك هنا درنا أس 3 هنا أس 2 هنا قلبنا الكل هنا أس 2 هنا أس 3 بحال كيعطينا 3 جوج 6 وهنا جوج 3 6 يعني بحال كدير جوج 3 وهنا 3 جوج كتعطيك 6 6 بحال كنقول لك ليكيليبر. انا عطيتكم غير تكنيك يعني باش تحفظ الكونطغيا وصافي. بزاف هاد البطائم ما كتحفظلهمش يعني كتجيهم صعيبه في الحفاظه، كتجيهم صعيبه اسمها كتبان في الكاميرا. دونك لا سوم ان اي اكس اي موان اكس بار أس 3. دونك الا كانت هنا أس 3 وهنا أس 2 دونك هنا أس 2 وهنا أس 3 سي سا. دونك هذه بطائم لو كويفيسيون داسيميتري. كاينه لو كويفيسيون d'aplatissement. Le coefficient d'aplatissement. Le coefficient d'aplatissement, il y a bêta 2 d'aplatissement. Donc, هذوك كيتعطاو ديما في لي زيكزامان. d'aplatissement. هذه une seule paire d'aplatissement, c'est ça. d'aplatissement. Donc d'aplatissement بيتا 2 إذا نفس العلاقة يعني بيتا 2 كندير لا سوم ان اي اكس اي موان اكس بار سور غران ان او بيان سور هنا ان اي سور غران ان هي اف اي يعني تقدر دير لا سوم اف اي اكس اي موان اكس بار بحال سوا ان اي سور غران ان سوا اف اي اللي بغيتو ان اي اكس اي موان اكس بار سور غران ان. عاوتاني هنا في بيتا 2 إلا هنايا مثلا هنا أس 2 ياك هنا ندير أس 4. إذا باش يكون ليكيليبر كيقول لك في الأول إذا هنا أس 2 غندير الكل أس 2. إذا جوج في جوج هي 4 وهذه غنخليها أس 4 وما نديرش الكل أس يعني الكل أس 1. هذه الكل أس 1 يعني بحال 4 في 1 4. دونك هنا 4 وهنا 4 بحال كاين ليكيليبر ما بين يعني الفوق والتحت ما بين البسط والمقام. فهمتوا؟ هذه باش عطيتكم غير تكنيك باش تحفظوها دغيا وصافي، حيت بزاف كيلقاو فيها مشكل. دونك هذه لو كويفيسيون دابلاتيسمون. كاين كذلك من بعد لو كويفيسيون داسيميتري و دابلاتيسمون لي طوندو. كي ندير نحسب لي طوندو، إذا كي ندير نحسب لي طوندو لي طوندو هي او. إذا القاعدة ديالها هي او كا موان او زيرو ولا هي او ماكس موان او مين. كل واحد وكي كيسميها. دونك او كا موان او زيرو. اكزومبل هذا نعطي فيها اكزومبل باش تفهموا ديك هذا. دونك اكزومبل مثلا هنا في المجال او اي موان زا او اي في الطابلو يعني في الخانه الاولى يعني ديال الطابلو يعني كنعطيك يعني في الخانه الاولى ديال الطابلو مثلا هنا كنعطيك 1 3 3 5 يعني هادو هما المجالات اللي كنعطيك 4 9 باغ اكزومبل ياك. إذا هنا كان ندير نحسب هاد الاو لي طوندو يعني كنطبق ديك او كا موان او زيرو هنايا. إذا او كا هي الكبيرة ناقص الصغيرة. إذا او كا هي هذه هي 9 هي الكبيرة ناقص او زيرو هي 1 سي سا. دونك 9 ناقص 1 هي 8. ها لي طوندو. بالنسبة دابا هذه الكونتينيو لي طوندو بالنسبة للديسكريت. بالنسبة للديسكريت بيان سور هنا شنو كنعطيك انا في الديسكريت؟ كنعطيكش مجال كنعطيك بيان سور هنا اكس اي 0 1 2 3 باغ اكزومبل. اذا قلنا يعني غنخدم بلي طوندو هي او ماكس موان او مين. اذا او ماكس يعني الكبيره فيهم هي 3 والصغيره فيهم هي 0. 3 ناقص 0 هي 3. واش تيا كومبري؟ دونك هكا كتحسب لي طوندو. هذه حتى هي مهمه كتعطى بزاف في الاسئله انك تحسبها لي طوندو. دونك غنوقف هنا بطبيعه الحال بالنسبه لهذه الفورمول حيت داك لي كار انتركارتيل وكونتينيو دي سي فيه شي شويه ديال الخدمه. دونك فنتمنى يعجبكم الفيديو. الى عجبكم ديروا جيم كومونتير وبارطاجيو وشكرا على التتبع ديالكم معايا.